علاش في المغرب كنقولوا كيفاش كنقولوا يهودي كنقولوا حسن؟ حيت ما فيش الدم ديال الاسلام. وش- وشنو كتعرفي على اليهود المغاربه؟ كيفاش اليهود والمغاربه؟ مغربي يهودي ماشي مسلم، يهودي. لا اليهودي ما نتقبلوش. ما تقبليش علاش؟ انا كنتقبل خويا المسلم كما كان ما يدوزنيش. شنو جارك يهودي؟ حاشا. مرحبا بكم في لقاء جديد وللموضوع ديالو وهو عن اليهود المغاربه، واللي غادي نتكلموا فيها على بعض الحقائق منها تاريخيه وثقافيه. وباش تكون الافاده اكثر خليك معايا من البدايه الى النهايه، لانه موجود كثير من المعلومات ضمن هذا الشريط واللي هي مسترسله وفي نفس الوقت اراء من الشارع المغربي واللي كان لنا لقاء معهم واللي غادي يغني الموضوع. واذا كنتي اول مره تزور القناه ممكن تعمل الاشتراك وتفعل الجرس باش توصل دائما بالجديد واللي غادي يكون بشكل منتظم. اذا خليك معايا بعد الفاصل القصير واستعمل السماعات باش تسمع مزيان اش غادي يتقال. لما كنهضروا على اليهود في المغرب الامر كيختلف على كل دول الشرق الاوسط وشمال افريقيا الاخرى، حيث كنهضروا على تاريخ كبير. لكن قبل ما ندخلوا في بعض التفاصيل من هذا التاريخ خلينا نشوفوا اش كيعرف المواطن المغربي على اليهود اللي كانوا ومازالين في المغرب. كنعرف على ان اليهود انه كاينين بزاف ديال اليهود المغاربه كناكلوا الماكله ديالهم، بزاف ديال الماكلات اللي كناكلوا حنايا المغاربه المسلمين، كنهضر على المسلمين حيت كنا مغاربه، ما كيعرفوش انها مسلمه من بينها غريبه وكعب غزال ومثلا الكرعين اللي كنقولوا حنا كرعين اللي كيعيط له الفراقش اللي كيعيط له، هما اليهود كيعيطوا له السخينه ولا المساخن. شنو كتعرف على اليهود المغاربه؟ اليهود المغاربه في المغرب لا عندنا واحد العلاقه مع اليهود بزاف قديمه بزاف. يعني المغرب كان فيه الديانه اليهوديه منذ شحال هذه وباقا حتى لدابا، وكاينين يعني اش غادي نقول لك مواسم كيداروا كبار، يعني كيجيو لهم يهود من العالم كامل. يعني المغرب عنده علاقه مع اليهوديه كبيره بزاف. هذا الشيء اللي عارف. كيرجع تاريخ تواجد اليهود في المغرب لالاف السنين، والدليل على هذا الشيء انه في الفتره ديال الحكم الروماني على شمال افريقيا وهما لقاهم في هذه البلاصه اللي عاشوا فيها السكان الاصليين ديال المغرب بجنب اليهود، وكانوا في ذاك الوقت كيتسماو باليهود البربر ولا توشافيم حسب المؤرخين العرب اللي لقاهم في هذه الارض. وما بين 1492 و 1497 غادي يتعرضوا اليهود اللي كانوا في اسبانيا والبرتغال للاضطهاد والطرد، وغيلجؤوا كذلك المغرب. وصلت وقت اللي بداو فيه كيبنوا فيه احياء خاصه بهم كتسمى الملاح في مجموعه من المدن المغربيه بحال فاس ومراكش والصويره. والملاح هاد السميه تسموا بها لانهم في البدايه كانوا كيتاجروا بالملح. انا ولد المغرب، جيت لاسرائيل كان عمري 6 سنين ونعرف العربيه على القاعده ديالها. وكانوا اليهود كيتكلموا باللغات واللهجات ديال المغرب بحال الامازيغيه اللي لقاوها زمان هنا قبل العرب، وكذلك الدارجه المغربيه وحتى الاسبانيه اللي جابوها لما طردوا من اسبانيا. قبل الحرب العالميه الثانيه كانوا اليهود في المغرب كيتقدروا بحوالي 300 ألف يهودي مقيم. تخيل أن 300 ألف يهودي عاشوا في المغرب ولم يتعرض أي منهم لسوء. وفي ذاك الوقت كان الملك الرحيل محمد الخامس تلاقى مع ناس كيمثلوا ألمانيا النازية وكذلك ممثلين الفرنسا الفيشية، حيث كانت فرنسا في ذاك الوقت تحت السيطرة ديال ألمانيا النازية لما غلبتها في الحرب. وجاو المغرب في وقت الهولوكوست أو اللي سموه اليهود بهسوة ومعناتها الكارثة، حيث كانت فيها الإبادة الجماعية لحوالي 6 ملايين يهودي اللي كانوا عايشين في أوروبا. وكانوا جاو دوك الناس باش يتفاوضوا مع السلطان محمد الخامس باش يسلمهم اليهود اللي في الارض ديالو باش يديهم المعسكرات الاعتقال. لكن الملك محمد الخامس في ذاك الوقت رفض وقال لهم في ذاك الاجتماع المشهور باللي ما عندوش مواطنين يهود ولا مواطنين مسلمين في بلاده، لكن كل شيء مغربي. ونجاهم بهذا الجواب من الشر الكبير اللي كان كيتسناهم.
من بعد الاستقلال المغربي وفي سنة 1963 هاجروا 100,000 يهودي مغربي لإسرائيل، واللي بقاو اليوم اصبحوا قلال، واللي بحسب الإحصاء ديالهم في 2004 بقاو في مراكش شي 260 يهودي. لكن العدد الأكبر من اليهود اللي بقاو كيتواجدوا في الدار البيضاء، واللي كانوا حوالي 3000 يهودي. اليهود اللي بقاو في المغرب عاشوا مع الملك الراحل حسن الثاني أمن وفي بيئة ديال التسامح، وما عمر اليهود ما نساو هذا الشيء، لكن كذلك تعطاتهم حقوق كثيرة باعتبارهم مواطنين مغاربة حقيقيين عندهم جنسية مغربية. لكن قبل ما ندخلوا في هذا الموضوع غادي نشوفوا واش المواطن المغربي كيعرف بعض الحقوق اللي كيتوفر عليها اليهود في المغرب. شنو في النظر ديالك الحقوق اللي كيتوفروا عليها اليهود في المغرب؟ كنظن انهم يعني بحد ذاتهم يعني بالديانه كيتوفوا كمغاربه بطبيعه الحال كيتعاملوا عادي، ولكن وقيلا عندهم عاطينهم شي حقوق ما عاطينهمش للمسلمين المغاربه. هادشي اللي عارف انا بصراحه. اليهود المغاربه كيتوفروا على جميع الحقوق اللي كيتوفروا عليها المسلمين، حيت حنا خوت فهمتي، حنا اصلا حنا ولاد العم، واليهود مذكورين قبل منا في القران. شنو رايك في الحقوق اللي كيتوفروا عليها اليهود؟ حقوق عاديه الا اليهود اللي عايشين في اسرائيل تل ابيب، كاين يهود عايشين في مصر في دول عربيه عادي، يعني حقهم راه حقنا عادي عايشين معانا. اليهود المغاربه كيعترف بهم الدستور المغربي كجزء لا يتجزأ من المجتمع المغربي، فتعطاهم الحق انه يكونوا عندهم تنظيم قضائي عبري مغربي خاص بهم اللي كيأثر العلاقه ديالهم مع السلطه والمجتمع، وما منهم كذلك كعرق يهودي، ولات عندهم محاكم خاصه اللي متعلقه بالاحوال الشخصيه، ومن ضمنها الزواج، الطلاق، النفقه، الارث والوصيه، لان هذه المواضيع خاص تكون كتسير على يد خخامات كبار اللي كيكونوا قضاة في هذه المحاكم، حيت هي مواضيع متعلقه بالدين. اليهود اللي هاجروا كما قلنا ما قادرينش ينساو المغرب، فتعطاهم الحق انه يحجوا للمغرب كل سنه ويزوروا الاضرحه والمزارات ديالهم القديمه ويمارسوا الطقوس ديالهم بحريه. هاد الاضرحه والمزارات ديالهم موجوده في مناطق مختلفه من المغرب، اشهرها فاس، الصويره، وزان، مراكش، تارودان، صفرو، وجده وتطوان. وكذلك كيحتفلوا بالاعياد والمواسم ديالهم في المغرب بحال ميمونه وهيلوله وحانوكا ويوم كيبور او الغفران. وفي 2019 دعمت الدوله المغربيه ترميم المعابد ديال اليهود اللي كيتقدروا ب 36 كنيس يهودي، وكذلك ترميم القبور باش تحافظ على الموروث اليهودي باعتباره ارث ديني وثقافي ديال البلاد، وتكون بمثابه رمز ديال التسامح. بالإضافة إلى أن المغرب وقع مجموعة من اتفاقيات في ديسمبر من سنة 2020، ومن ضمنها فتح خط جوي مباشر ما بين إسرائيل والمغرب، وبهذا يتمكن المغاربة اليهود من زيارة المغرب وقت ما جاءوا للزيارة أو السياحة، بالإضافة للاستثمار في المغرب. على ذكر التسامح غنمشيو نسولوا المغاربة على كلمة كتقال بزاف وهي يهودي حاشاك، ونرجع معكم. أنا ضد هذه الفكرة هذه لأنه لسبب بسيط، هو أنه في القرآن ربي ذكر شحال من مره اليهود وما قالش حاشاك، يعني انا ضد فكره انه نقولوا اليهودي حاشاك. نقولوا يهودي كنقولوا حاشاك. عاد بعدا الظاهره ما خصهاش تكون ديال نشوفوا شي واحد يهودي ونقولوا حاشاك حشومه. حنا اخوه كاين يهود مغاربه عايشين معنا، كنشوفوا كمثل مدينه الصويره، ازمور، مراكش، يعني حنا اخوه كاين عائله يهوديه مغربيه اصلا وبحالنا بحالهم راه كيهضروا لغتنا مالنا، علاش نقولوا حاشاك حشومه. هو الصراحه اني كتبقى غير تقاليد وثقافه يعني منغلقه بقاو عليها جدودنا القدامى. الصراحه ما خصناش نقولوا حاشاك حيت هي ديانه بطبيعه الحال، وعادي كنحترموا انسان وحر في حياته، يعني الدين اللي بغى يتبعو غادي يتبعو. انا بعدا ما تنقولش حاشاك، حتى ملي تنقول الكلب ما تنقولش حاشاك، حيت هذاك جنس بشري والكلب مذكور في القران واخا جنس حيواني، يعني ما تنقولوش حاشاك لا على الكلب ولا على اليهودي ولا حتى على اي واحد. تنقولوا حاشاك الا قلنا واحد الكلمه اللي ما خصهاش تقال، كنقولوا اسمح لي حاشاك كلمه موفيلغير، شي كلمه خايبه ساقطه كتقولها في بلاصه في القهوه ولا وخرجت لكم فمك وسط العائله تقول حاشاك. وما على اليهودي انا ما كنظنش شي ضروره تقول حاشاك. انا غادي نقول لك واحد القضيه، ان كاين شي ناس مغاربه اللي خصهم يبدلوا واحد النظره على اليهود المغاربه، لان اليهود المغاربه منا وخوتنا وتربوا معنا وكانت الجوره، يعني هذه القضيه هذه جات من بعد
الحرب ديال فلسطين واسرائيل، يعني من بعد سنه 48 فاش بداو اليهود المغاربه كيهاجروا اسرائيل. اما جدودنا ووالدينا فانهم عاشوا مع اليهود المغاربه كانت الجوره، وحتى لدابا يعني كاين اليهود المغاربه اللي هما منا، وما عنديش مشكل. انا هاد العنصريه خصها تحيد. انا كنقول انها عنصريه من طرف المسلمين تجاه اليهود. يعني فاش كتشوف شي واحد كيكون كيهضر مع صاحبه كيقول لي مالي انا يهودي، يعني دي بحد ذاتها عنصريه. انا مثلا على سبيل المثال كنت كنقرا مع يهوديه في كونسيرفاتوار ديال الموسيقى، ما عمري لقيت معها شي مشكل. هادشي اللي غادي نقول لك. واليهود راه عندهم التراث ديالهم، عندهم الموسيقى ديالهم اللي استفد منها المغرب وكل شيء. يعني انا ما عنديش مشكل مع اليهود. بالرغم من أنه كاينين البعض من المواطنين المغاربة اللي بسبب الاختلاف العقيدة مع اليهود والقضية الفلسطينية كيتلفظوا بكلمات بحال يهودي حاشاك وفعيلوا فعيل اليهود. وكان كذلك الاستعمار الفرنسي للمغرب دور في هذا الشيء لما كانت فرنسا أجزاء منها خاضعة للاحتلال الألماني ما بين 1940 و 1944. فكان لها دور أنه تنتشر بعض الأفكار المتطرفة ما بين المغاربة واليهود اللي هما منهم، إلا أنه في نفس الوقت بان من خلال التعامل الحقيقي مع هذه الأقلية أنه كانوا مستحقين يتوقروا ويتعطاهم الاحترام. فولات كتبان أمثال شعبية كثيرة عليهم، منها تبايع وتشارى مع اليهودي أحسن من العربي، أو كل طعام اليهودي ونعس في فراش نصراني. هذا المثل الاخر غنسولوا فيه ناس من الشارع المغربي باش نشوفوا واش فاهمينه ولا لا. ممكن حتى انت اللي كتفرج فيا ممكن تكتب المعنى ديالو. لا، اليهودي ما تاكل معاه وما تنعس في فراشه، والنصراني كون معاه ونعس في ما تاكلش معاه ونعس في فراشه، حتى اليهود كيرجعوا فينا والنصارى عندهم قود. شنو رايك في المثل اللي كيقول كل طعام يهودي ونعس في فراش نصراني؟ والصراحه اول مره غادي نسمع هذا المثال هذا. يعني ما كل طعام يهودي ونعس في فراش نصراني، غادي تكون يعني طعام يهودي. تعرف انا على اليهود عندهم ماكله زوينه، مطبخ ديال اليهود والنصراني ما عرفتش علاش. شنو رايك في المثل اللي كيقول كل طعام يهودي ونعس في فراش النصراني؟ بعد هذا المثال هذا ما عرفتوش اصلا. علاش كل طعام اليهودي ونعس كل طعام اليهودي وما تنعش في فراش النصراني؟ لان الماكله ديال اليهود حلال، يعني حلال باعتبار انهم هما تيحافظوا على الطرق ديال الذبيحه. ونعطي واحد المثال هنا ديال القرنه اللي كانت ديال مركز الذبح ديال الدار البيضاء. فكان واحد الصديق يهودي نيش كان قال لي بانه رفضوا اليهود المغاربه اللي ساكنين في الدار البيضاء باش يذبحوا في ذاك في المذبحه ديال الدار البيضاء، ومشاو ديال القنيطره ديال المحمديه، لانه المسلمين او البلاصه فين تيذبحوا هنا في الدار البيضاء انا متاكد من المعلومه، ولكن كيعذبوا ديك البهيمه، واليهود رفضوا انهم يذبحوا هنايا، ومشاو كيخليو البهيمه ترتاح يعني واخذه راحتها، وكيمسحوا الموس مزيان احسن من المغاربه احسن من المسلمين. المغاربه اصبحوا واعيين باللي الهويه اليهوديه المغربيه هي جزء من المكونات ديال المجتمع المغربي، وتبذلات جهود كبيره من الحكومات المغربيه باش تترسخ قيم التعايش والتسامح ما بين كل مكونات ديال المجتمع المغربي، وخصوصا مع اليهود المغاربه. وشهد المغرب مؤخرا مبادرات كثيره باش يحيي التراث والثقافه اليهوديه اللي هي ضاربه بالجذور ديالها في تاريخ هذه البلاد. وكانت المبادره باش تدرس الثقافه اليهوديه في مناهج التعليم، خطوه جديده للتعايش رحبوا بها اللي كيحبوا بلادهم المغرب. وقبل ما نختموا هذه الحلقه نخليكم مع هذه الردود ديال المغاربه اللي سولناهم واش باغيين يتعايشوا مع اليهود ويقبلوهم جيران لهم. نسمعوا بعض الاجوبه. واش كتقبل ان جارك يكون يهودي؟ ما عندي حتى مشكل، عادي. الدين ديالنا وصى على الجار بلا ما ندخلوا للديانات ونقولوا يعني عادي يكون جارك يهودي، انا كنقبلها. ما عنديش مشكل انا نكون جار ولا عماره يعقوبيان، عارفه شايفه فيلم عماره يعقوبيان ديال عادل امام، هذاك غير توجس من واحد الطائفه اللي اضطهدت في واحد المرحله وبغات تبداتها في واحد المرحله، وفكره شويه عنصريه. ولكن اليهود كيهود كجنس بشري ولا كديانه ما عندهمش هما اصلا مشكل مع المسلمين، هما اهل الكتاب وحنايا مسلمين، كاين حتى مشكل. انت عندك عادي ان يهودي يكون جارك؟ عادي ما عنديش مشكل. يهودي راه مغربي، راه اصله مغربي يهودي، يعني راه خوت حنا كما قلت لك الحمد لله ما كاينش مشكل اختي.
يقدر يكون جاري يهودي وانا اصلا جاري يهودي وعندي جار وصديق يهودي وعندي صديق مسيحي، ما كاينش المشكل بحال اليهودي بحال المسيحي، حيت كنا كنعبدوا نفس الاله ومع اختلافات في الرسل. حنا كنامنوا برسل ديالهم هما وكتب ديالهم هما، وهما يمكن عندهم شي اختلاف معنا على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. شي اللي علمني عندك جارك يهودي؟ حاشا، علاش؟ كنبغي مسلم، والرسول كان جارو يهودي. وحنا كنبغيو مسلم خونا. شكرا اخاي. كتقبل الفكره ديال ان يهودي يكون جار؟ ما عنديش مشكل، الرسول صلى الله عليه وسلم كان جارو يهودي يعني، ولا الديانه ما عندهاش مشكل يعني، كتبقى في الاخلاق وفي كيفاش وفي التربيه وكيفاش كيتعامل معاك، هذا ما كان. شكرا. بالنسبه لليهود المغاربه كيتواجدوا في المغرب، وحاجه طبيعيه الا كان شي يهودي ساكن حداك ولا شي حاجه يعني ماشي مشكل، حيت في عهد الرسول كان كيتعامل مع اليهود يعني ما كاينش شي مشكل.